شباب وصبايا، اهلا وسهلا فيكم بقناة وولف جيمنج. اليوم يا جماعة جايب لكم خبر انه انستغرام عارضة 100 بطاقة ترقية لببجي موبايل بس على الانستغرام. شروط كتير بسيطة، كل اللي بتحتاجوا انه تعملوه انه تتابعوني وكرمال تعرفوا شو هي هيدي الشروط. بدي اتمنى عليكم ما تنسوا تدعموني ب like. للاشخاص اللي عم بيشوفوني لاول مرة ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس كرمال يوصلكم كل شي جديد عم نزله. خليكم معي وتابعوا للاخر. لكن مثل ما حكينا يا جماعة، في عنا 100 بطاقة ترقية من انستغرام. كل اللي علينا نعمله انه نفوت على ال event. عنا رابع وحدة على ميلة اليمين، نكبس عليها، بنفوت على win RP M13 on Instagram، بنكبس عليها، ومجرد ما انه نكبس عليها بنحط على follow now، تفتح لنا صفحة ببجي موبايل مينا. بننزل على الصفحة، بنشوف المنشور اللي نحن بدنا نقدم كرمال سحب على البطاقات. هون باختصار مفيد، كل اللي علينا نعمله انه نعمل follow لهيدي الصفحة على الانستغرام، بدنا نحط like كمان على ال post، بدنا نحط رقم ال ID تبعنا، بالاضافة لانه نذكر شخصين من الاصدقاء تبعولنا كرمال هيدا السحب. اول شي بنكبس like على المنشور، بنرجع بنحط كلمة ال ID نقطتين وبنحط ال ID تبعنا. ما بعرف اذا انتو حافظينه، بس انا حافظ ال ID تبعي. بنكتبه، من بعد ما نكتبه بنحط مسافة صغيرة، بنرجع بنحط كلمة ال at، بنرجع بنكتب الاسم تبع صديق بدنا نضيفه. انا في عندي صديق عم ضيف له اسمه، مجرد ما انه ضيف له اسمه كمان برجع بحط espace صغيرة، بنرجع بنحط كلمة ال at، وبنرجع بنحط اسم الصديق التاني اللي بدنا اياه يشترك بهيدا السحب. وهيك بنكون عملنا الشروط اللي طالبوا منا الانستغرام. لهون بنكون خلصنا المقطع تبعنا. بتمنى تدعموني ب like، وبدي منكم الاشخاص اللي بيربحوا يكتبوا لي بالتعليقات انه هن ربحوا، كرمال تحفزوا الاشخاص غيركم كرمال يقدموا على هيدا السحب. وللاشخاص اللي عم بيشوفوني لاول مرة ما تنسوا تدعموني ب like، وكمان اشتركوا بالقناة كرمال يوصلكم كل شي جديد عم نزله. ميرسي كتير لكم يا جماعة، ميرسي لوقتكم، ويعطيكم ألف عافية.